ما كنت بعرفك. قلت لك انه ما كنت بعرفك. ما كنت بعرف كيف بتصير الامور بالحبس، واعتذرت منك. مع هيدا وكله شطبتيني، قلتي لي وحدة بوحدة وقبلت. رجعت فسدت. أنا ما فسدت عليكي. مدير الحبس عنده ناسه هون، هن اللي حكيوه. شو بدك؟ انت شو بدك عبلة؟ شو بدك حتى توقفي تخوفيني كل يوم؟ خدها مطرح ندى. خرجك خرجك. قومي عنا، قومي عنا. فتت علي وكانت حاملة سكين، كنت عم دافع عن حالي. هي اللي فاتت عليكي حاملة سكين؟ مش مصدقة، اسأليهم. شيلوها.